عشركم اليوم جيت نشارك معكم كسكسو ديال الدقيق الكامل بالخضر متشكله، خضر متنوعة يا البنات اللي عندكم في الدار. المهم اننا ناكلو شي حاجة صحية. عندي هنا كيلو كسكسو الرقيق ديال الدقيق الكامل، عندي جوج بصلات متطلدين، عندي مطيشه 4 مطيشات محكوكين، كيلو د القرعة حمراء، عندي الفول، عندي نص كيلو القرعة courgette، اللفت جوج انواع، الصفراء والبيضاء، عندي الحمص واحد 4 خزوات، والدجاج اللي غنحتاج واحد كاس ديال العنبه زيت المائدة، عندي العطريه جوج معالق كبار سكينجبير، معلقه كبيرة ديال الخرقوم، ومعلقة البزار كبيرة، وعندي الملحة واحد ربيطه القزبر معدنوس. انا راه تنعطر مزيان البنات، ممكن تنقصوا اللي ما تتعجبوش يجي معطر مزيان. المهم انا هذه هي الطريقة ديالي. والخضره ممكن ديروا الخضرة اللي موجودة عندكم. المهم اننا ناكلو كسكسو منوع فيه الخضرة متنوعة. غنجيب البرمة ديالي غنحط فيها الدجاج، وغنضيف عليها البصله، والزيت والعطريه، وغنحركها مزيان ونديرها تشحر. الكسكسو غنضيف عليه واحد شوية زيت المائدة، وغنحاول نلبسها ليه كامل، وعاد غنرشو بشوية الماء، غنفزكو بالماء ونخليه ينشف على خاطرو. المريقه ديالي نطلع عليها هي كتقلى مزيان، البصله بدات تدبل، غنقليها حتى تدبل ليا البصله، عاد نضيف مطيشه. غندير دابا شوية د الحمص، الحمص كيشد شوية الطياب. وغنخليها تقلى مزيان حتى تدبل ليا البصله. الكسكسو ها هو طلق، ها هو كيف شفتوا، حبه نشفه حبه على اختها. المرقه ديالي ها هي البصله دبالت مزيان. دابا غنحاول نحركها مزيان وندير المطيشه. ونحركها مزيان، نخليها واحد شوية، عاد نضيف الخضر والمرقه الكافيه باش ندير عليها الكسكسو ديالي يفور. غنديرو دابا في الكسكاس الكسكسو. كما قلت لكم بين ما ضفت الخضرة عاد نديرو الفور. انا هاد الكسكسو البنات غندير ليه جوج تفويرات كافيين. ها هي المريقه ديالي. دابا غنضيف الخضرة، اللفت وخيزو والفول وديك ربيطه القزبر والمعدنوس، وغندير الماء الكافي البنات. والقرعه الحمراء والخضره غنخليهم حتى التفويره الثانية، راه دغيا كيطيبوا. الا كان عندكم غير كسكسو غير قليل ديروهم معاهم دقه واحدة. انا عندي كيلو راه كافي يطيب التفويره الثانية حتى يطيب على خضرة. غندير دابا التفويره الكسكسو على الخضرة ديالي تفور يفور. هي التفويره الاولى يا البنات. دابا غنحاول ندير الخضرة، القرعة الحمراء اللي بقات ليا وال courgette، القرعة الخضراء اولا ال courgette، راه دغيا كيطيبوا هما. كما قلت لكم الا كان عندكم الكسكسو قليل حاولوا ديروهم مرة دقه واحدة. صافي دابا رشت عليه شوية الملحة وغنخليه يبرد واحد شوية، عاد نرشو بالماء باش ما يتعجن لياش. رشو دابا بشوية الماء وغنخليه على جنب حتى ينشف. بعد ما نشف لي الكسكسو ديالي دابا غنردو التفويره الثانية كما قلت لكم، وغندير الخضرة ديالي، القرعة الحمراء والقرعه الخضراء، وغنديه يفور. ها هو الكسكسو ديالي بعد ما فار التفويره الاخرى غنحطو معكم في القصريه وغنحاول نبردو ونسقيه. راه المرقه وجدات، كلشي وجد البنات. نحاول نبردو مزيان البنات عاد نسقيوه. تبعوا المراحل ديال هاد الكسكسو ديال الدقيق الكامل ديال الزرع من الاول حتى الاخر، راه ما يتعجل لكم حتى حاجة، تبعوا غير المراحل. نحاول نبردو مزيان البنات. المريقه ديالي ها نتوما كتشوفوا راها واجدة. دابا صافي غنحاول نقدم لكم التقديم النهائي، ونتمنى تجربوا هذا الكسكسو، راه تيجي ما نقول لكمش، surtout في هذا البرد. تتشوفوا عاقده. ونتمنى يعجبكم الاقتراح اليوم، والى الملتقى ان شاء الله.